مرحبا وكل عام وانتم بألف خير بمناسبة عيد الفطر. ينعاد علينا وعليكم بالصحة والعافية. طبعا شو رأيكم بالديكور الجديد؟ حبيت هيك اسوي تغيير بالفيديو. وطبعا بمناسبة هذا الديكور الجديد فاليوم الفيديو حيكون فيديو مذكرات حرفية، لكن ما حيكون فقط للمشاريع اللي اشتغلتها بالكروشيه، حيكون في فنون مختلفة كنوع من التغيير، وانا كنت حابة اجرب فنون مختلفة، يعني اتعلم حرف جديدة كمان. فأول إشي هو فن سكب ألوان الأكريليك. خليني أفرجيكم اللوحة عن قرب. مثل ما شايفين قدامكم، شوفوا الألوان كيف تداخلها مع بعض. هذا هو فن سكب ألوان الأكريليك. طبعا هي أول تجربة لإلي، يعني في كتير أخطاء، لكن حبيت أحطها يعني كديكور، وإن شاء الله صراحة أنا حبيت كثير طريقة السكب وطريقتها كثير ممتعة. وإذا حابين تشوفوا كيف أنا كنت جالسة أسكب الأكريليك عليها فصورت لكم فيديو سريع نزلت لكم إياه على حساب الانستغرام، رابط بصندوق الوصف، لحتى تشوفوا كيف سويتها. طبعا هي إلها أساليب ولا أشياء يعني سهلة، بس تحتاج تتمرني. أنا كانت هي أول مرة فما طلعت كثير مرتبة، لكن حلو تدرج الألوان اللي فيها. شو رأيكم؟ إن شاء الله مرة على مرة بتقن هذا الفن. وطبعا بنهاية الفيديو حفرجيكم الفن الثاني اللي جالسة أتعلمه، فلا تنسوا تتابعوا الفيديو لآخره لحتى تشوفوا شو هو الفن الثاني اللي جالسة أتعلمه واتدرب عليه. وخلينا هلا ننتقل للمشروع الثاني اللي انتهيت منه، وهو عبارة عن وجه غلاف صندوق محارم على شكل كنبة. طبعا هذا حبيت أسويه يكون ثيمه نفس ثيم رمضان تبع المفرش اللي فرجيتكم إياه بالفيديو مذكرات السابق. مثل ما شايفين قدامكم على شكل كنبة في الجسم الأساسي للصندوق، وهذا المسند الكبير حطيت عليه هيك زركشات. خليني أقرب على الكاميرا. وحطيت كرة بونبون من الطرفين. وطبعا هون حطيت لكم 3 وسادات صغار يعني كديكور جميل. وحول المحرمة إذا شايفين في أيضا سويت هاي الغرز، بتكون غرزة حشو، وبعدين بالغرزة اللي بعدها 3 غرز عمود بلف بنفس المكان، فأعطتني هذا المنظر. وآخر اشي دايما دور حكة غرزة الحشو المقلوبة لحتى تكون متناسقة مع اللون اللي حول المحرمة، وكمان تنهي الغرز داير ما يدور الصندوق بطريقة مرتبة وجميلة. طبعا إذا حابين تعرفوا طريقة عمل هذا الصندوق فأنا نزلت قبل هذا الفيديو الجزء الأول لطريقة عمل الصندوق، وإن شاء الله بعد العيد حنزل الجزء الثاني والجزء الثالث. طريقتها سهلة جدا، معظم الغرز غرزة عمود بلفة، فمثل ما شايف قدامك يعني حتى لو كنت مبتدئة فسهل عليك التبقيه، فقط تمشي على خطوات الفيديو وبتقدري تطبقيه إن شاء الله. طبعا بالنسبة للمسند الكبير إذا شايفين فتحات الغرز بعيدة شوي عن بعضها، فالغرز شوي بعيدة عن بعضها ففي فتحات، بالتالي لأنه الخيط غامق إذا حطيت قطن فحيبين فيه. لذلك جبت مستطيل قماش لونه كحلي أزرق غامق، إذا واضح عليكم يعني بين الكحلي والأسود، وحشيته بالقطن، وبعدين دخلتها جوا الأسطوانة تبع الصوف حتى ما يتبين وتضل مرتبة. وبالنسبة للصندوق فلونته لون كحلي حتى بالتصوير يطلع مرتب، ما يطلع من تحته ألوان ثانية أو لون الأبيض. إذا شايفين قدامكم. شو رأيكم؟ وبالنسبة للسنارة اللي استخدمتها، طبعا استخدمت خيط لورنا سوبر فاين على فتلتين مع طبعا هذا اللون الأزرق والسماوي مع سنارة مقاس 3 ملم، وهذا اللي باللون البيج هو خيط صوف إذا شايفه قدامك. طبعا اسماء الخيطان هحط لك إياها على الشاشة. وخلينا هلا ننتقل للمشروع اللي بعده. والمشروع الثالث هو عبارة عن مجموعة مطاربين زينتهم مثل ما شايف قدامك. هذا أول واحد طبعا كان ديكور للسفرة الرمضانية. إذا ما شفتي الفيديو اللي أنا جالسة أرتب فيه السفرة الرمضانية فحترك لك إياه بصندوق الوصف. مثل ما شايف قدامك طريقته سهلة جدا. أيضا نزلت لك فيديو طريقة صنعه. بالبداية بتكون عبارة عن دائرة من 3 أدوار، طبعا بيعتمد على حسب عرض المطربان اللي عندك، وبعدين بنبدأ نطلع بغرزة الكلاستر مثل ما شايف قدامك لحتى تعطيني هذا الشكل. لما تحطي فيها شمعة، يعني خليني أفرجيكي أشغل هاي الشمعة. لما تحطي فيها شمعة هيك وتشغليها بالليل فبتطلع كثير حلوة. المهم
سويت نفس هذا الموديل باللون الكحلي، وأيضا ربطت عليه خيط صوف ليعطيه هيك موديل مرتب مثل ما شايف قدامك. طبعا لهاي المطاربين استخدمت سنارة مقاس 4 ملم، والخيط لونه سوبر فاين على فتلتين. سويت موديل ثاني مثل ما شايف قدامك، يعني ترتيب عشوائي بالأدوار لغرز العمود بلفتين، لكن كمان أعطته منظر جميل. إذا حطيت الشمعة فبعطي هاي العواميد هيك صورتها على الحيط أو على الجدار، تطلع كثير مرتبة. وآخر إشي سويت غرز حشو لحتى تصغر الغرز وتسكر على المطربان. ونفس هذا الموديل سويت أيضا واحد ثاني باللون الكحلي، خليني أفرجيك إياه، وأيضا حطيت عليه خيط الصوف مثل ما شايف قدامك. صراحة طريقتهم سهلة جدا. أنا ما شرحت لك هذا الموديل. هذا الموديل أجمل يعني لما تحطي فيه الشمعة أو الإضاءة يعني. وطبعا أكيد ما دام رمضان ما حننسى نصنع فانوس رمضان. شو رأيكم؟ فانوس هيك مصغر تقريبا حجمه قد المطربان مثل ما شايف قدامك. هنا حطيت حلقة بلاستيكية لأشتغل عليها غرز الحشو، ومن تحت من الأسفل حطيت دائرة بلاستيك. تعرفوا دفاتر اللي بتكون غلافها بلاستيك، قصيت على شكل دائرة وحطيتها تحت لحتى يوقف لما تحطيه على سطح. صنعتها وحطيت له عيون من خرز، وطرزت الحواجب والفم مثل ما شايف قدامك. سهل كثير وحلو يعني، خاصة إذا سويتيه هدايا للأطفال أو حتى كديكور يعني. وشغلة كمان حطيتها مع هذا الديكور الرمضاني هي هاي الفازة مثل ما شايفة قدامك. فازة كلياتها سويتها بمجموعات غرز العمود بلفة، وآخر إشي تناقصت بغرز حشو لحتى أسكرها على الفازة، وبعدين اتزايدت مثل ما شايف قدامك لحتى يعطيها هذا الشكل، وربطها بخيط صوف لحتى تلبق لنفس الثيم مثل ما شايفة قدامك. كثير حلو. حتى من تحت حطيت سويتها دائرة، بدأت بدائرة كمان. طبعا هاي الألوان السماوي، الأبيض، الكحلي، كلياتها سويتها على حسب المفرش الرمضاني اللي فرجيتك إياه بالفيديو السابق. طبعا هحطلك صورته على الشاشة إذا كنتي ما حضرتي الفيديو السابق لتشوفي كيف ألوانه وكيف لبقتها على أساس ثيم ديكور رمضان يعني. وخلينا هلا ننتقل للمشروع الرابع. بالنسبة لهذا المشروع فهو مشروع كبير، عبارة عن مفرش أخذ مني تقريبا حوالي 23 يوم لحتى انتهيت منه كاملا. وطبعا طلع معي قطره حوالي 70 سنتي، يعني كثير كبير. خليني أفرجيكم إياه. طبعا هو كان ورشة مع شهيرة، ورشة مدفوعة اشتركت فيها مثل ما شايف قدامك. طبعا إذا ما كان واضح هحطلك أكيد صورة على الشاشة. مثل ما شايف قدامك عبارة عن ورد كثير كثير حلو يعني، خاصة مثلا إذا حطيتيه بوسط سفرة كان دائرية أو حتى مثلا لو مربعة وحطيتي بالوسط هيك فازة بيطلع كثير حلو، حواليها أضوية كثير بيطلع بجنن مثل ما شايفين قدامكم. صراحة أنا أول ما شفت صورته ما قدرت إلا أشترك فيها ولا الورشة، يعني كله ورد. طبعا أنا الورد حطيت فيه تعرفوا اللولو، في بينباع هيك بيكون نص لولو، فشبكته وخيطت بنص كل وردة، وحتى على الورق حطيت مثل ما شايف قدامك بوسط كل ورقة تبعت آخر ورقة بكل بتلة بكل وردة مثل ما شايف قدامك. عبارة عن أقواس، يعني شكله مثل أقواس. إن شاء الله يكون واضح لإلك. هو كبير كثير. أنا استخدمت له خيط سمر فيسكوس اللون سالمون. هو طبعا هذا الخيط قطني. خليني أفرجيكم إياه مثل ما شايف قدامك. الحلو في هذا الخيط، خليني نفتح الورقة. الحلو بهذا الخيط مثل ما شايف قدامك اللون المشمشي فيه مو واحد، يعني ما في انه مثلا مشمشي فاتح بس او مشمشي غامق بس، لا فيه ملون، يعني كل شي 3 ملي بتلاقي تغير درجة اللون المشمشي. فهذا الشي اعطاها جمالية اكتر. بحس هيك انه الورد والورق طلع حلو. طبعا الحلو فيها انه بامكانك مثلا يعني حتى تساوي الورد بلون والورق بلون، إذا حبيتي يعني تغيري الخيط وأنت جالسة تشتغلي.
لكن أنا حبيت صراحة أسويه كلياته لون واحد ثيم واحد. حطيت عليه اللولو الأبيض، واستخدمت مع هذا الخيط سنارة مقاس 3 ملم. والمشروع الخامس كان عبارة عن دريس أو يعني فستان قصير أو بلوزة طويلة، كانت كاملة من تصميمي. أنا سميتها فالينوبسس دريس. طبعا فالينوبسس يعني اسم لزهرة الأوركيد، أنا حبيت أسميها هذا الاسم مثل ما شايفين قدامكم. هي عبارة عن، هلا فرجيكم اياها كاملة، عبارة عن كلياتها بالباترن تبعت الوردة اللي نفس بلوزة ماري جولد. حاحط لكم اياها هون، هي اللي سويتها قبل. طبعا الوردة هاي باترونها مجاني، عم تلاقوها على اليوتيوب سهلة، لكن حبيت استعملها بطريقة اخرى. هاي الطريقة يعني انا صممتها انه تبدأ القبة دائرية مثل ما شايفة قدامك، تجي على طرف الكتف من هوني من الاعلى بهالطريقة، ان شاء الله تكون واضحة لإلك. وهذا شكل الكم. طبعا اي شيء ما بيكون واضح فيه حط لك صورة على الشاشة. الكم بهالطريقة، وبيجي دائري الكم وبيسكر اخر اشي مثل ما شايفين قدامك. هي كلها غرز حشو عرضية اشتغلت فيها. طبعا القبة اخر اشي اغلقتها بغرزة الحشو المقلوبة، بيطلع احلى. وهي الدوائر انا حاطهم الماركرات حتى لاني لسه ما كتبت الباترون، حتى انه ما تلخبطوا بالعدد، فلسه ما شلتهم. مثل ما شايف قدامك هذا الكم الثاني، وهذا جسمها كلياته ورد. ومن تحت خليني ارفع لك اياها، مثل ما شايف قدامك من تحت كلياتها عبارة عن غرزة الحشو العرضية. تنزل البلوزة بعرض، يعني هي مثل فستان قصير يعني مثل ما شايف قدامك. حلوة كثير إذا هيك كانت فستان، وبإمكانك أيضا تلبسيها كبلوزة طويلة مثلا تحت بنطلون أبيض أو حسب طبعا اللون اللي انتي استخدمتيه. مثل ما شايف قدامك شكلها بيجنن، كثير حلوة ومرتبة. إن شاء الله بدي أكتب الباترونها، بدي أحاول أكتبه لعدة مقاسات حتى إذا حابين تنفذوه. مثل ما شايفين قدامكم سميت هذا التصميم فالينوبسس دريس، يعني حسيته أكثر شي لابق لإله. طبعا بالنسبة للخيط اللي استخدمته للبلوزة فهو خيط لونه سوبر فاين، أيضا استخدمته على فتلتين، واحتجت حوالي من 500 ل 600 جرام للمقاس الإكس لارج. فإن شاء الله أنا بس كتبت لكم الباترونات، بحاول أحط لكم كل كمية الخيط اللي حتحتاجوها لكل مقاس، وعدد الغراز وكل التفاصيل إن شاء الله. وهلا خلينا ننتقل للمشروع اللي بعده. المشروع اللي بعده هو عبارة عن حقائب. طبعا هي سويتها أنا زمان ونزلت لكم 3 فيديوهات تفصيلية لطريقة صناعتها، لكن أنا حكيت لكم بالفيديو السابق إنه حفرجيكم إياها. هي من المشاريع اللي كتير حبيت أكررها وكررتها 3 مرات. خليني أفرجيكم إياها. أول وحدة طبعا نزلت لكم فيديو، أول واحد لطريقة صناعة القاعدة، تاني فيديو لجسمها، وثالث فيديو لطريقة صناعة الفيونكة. ها هي الشنطة كثير حلوة لبنات الجامعة لما تسووها بعدة ألوان، أو حتى للطلعات السريعة بالعيد، كثير بتطلع مرتبة. حطيت لها هيك فيونكة. طبعا هذا الخيط اسمه سور، استعملته على فتلتين ومع سنار مقاس 5 ملم مثل ما شايف قدامك. وهي هي الفيونكة بخيط لونه سوبر فاين. ها هي ظهرها للشنطة. طريقتها كثير بسيطة وسهلة، ويعني والحلو فيها انه بساطتها اعطتها جمالية اكتر. سويت واحدة ثانية باللون الزهري. هي بصراحة كل شي عندي كان خيط من هذا النوع، من كل شي الوان كانت عندي من هذا النوع من الخيط. سويت فيها هاي الشناتي، حطيت لها هاي فيونكة اصغر. هاي الفيونكة البنفسجية كانت بفتلتين من الخيط، اما هاي الفيونكة كان بفتلة واحدة لذلك طلعت اصغر. شو رأيك؟ طبعا انا هلا حاطة خيطان داخل الشنطة، بكرات خيطان حتى فرجيك اياها هي ممتلئة. وحفرجيكي هلا اخر وحدة هي الزرقاء. طبعا هي ما حطيت لها فيها شيء، حتى افرجيكي كيف بتكون. بتقدري تضبيها بهذا الشكل بالخزانة عندك، فما بتاخد حجم. وانا حاطة لكل وحدة فيهم زر بهالطريقة، وبتقدري تحطي فيها الاشي اللي بدك اياه. شوف القاعدة كثير سهلة وحلوة. حطيت لها ايضا فيونكة باللون البيج، يعني للزرقاء حطيت فيونكة بيج، للزهرية حطيت سماوي، وللسكرية حطيت بنفسجية.
كثير حلوين. يعني حتى لو سويتي عدة ألوان وكل لبسة أو كل طلعة يعني حبيتي تغيري فكثير حلوة يعني. والمشروع الأخير اللي خلصته وحكيت لكم حفرجيكم إياه بنهاية هذا الفيديو هو عبارة عن رسمة. طبعا تعلمتها من جديد، رسمة بأقلام الرصاص مثل ما شايفين قدامكم. حبيت أجرب إشي مختلف مثل ما قلت لكم. عبارة عن جبال وهي بركة وفي أشجار صخرة وهي أعواد الخيزران مثل ما شايف قدامك. طبعا وهي شجرة بدون يعني لسه ما نمت الأوراق عليها. إن شاء الله تكون واضحة لك الرسمة. كثير طلعت معي الحمد لله حلوة صراحة. البركة يعني ما كتير طلعت معي، عكس إنه كأنها بركة، لكن يلا ما مشكلة. هيك أول مرة طلعت الحمد لله الرسمة معي كلياتها يعني مرتبة. إن شاء الله مرة على مرة بتزبط معي. انعكاس المي بالبركة أو بالنهر حسب ما كل رسمة حأرسمها. خلينا هلا ننتقل للمشاريع اللي لساتني جالسة أشتغل عليها. هو عبارة عن مشروع واحد كان ديكور للعيد، حسوي ديكور للعيد عبارة عن ريش مثل ما شايف قدامك. أنا سويت 7 ريش بتكون هيك شكلها الأساسي مثل ما شايف قدامك. عبارة عن خيوط عقدتهم على خيط أساسي، ومن بعد هيك بثبتها بغريها وبقصها على الشكل اللي بدي اياه. طبعا هذا المكان اللي غريته فيه، وهذا وجه الريشة مثل ما شايف قدامك. بعد ما تساوي مجموعة ريش، أكيد شايفين صور إلها كثير على بنترست، بتجيبي ساق غصن خشب وبتعلقيه عليها بأطوال معينة وأحجام معينة من هاي الورقات أو الريش. في منهم بيساوي ريش طولية، في منهم عرضية. أنا حبيت أسويها أشبه بالورقة بهذا الشكل، بتكون عرضية بتكون أجمل. وصراحة أنا صورت لكم طريقتها كاملة، كنت حابة أنزل لكم إياها قبل العيد لحتى تنفذوها كديكور للعيد، لكن ما لحقت أمنتج الفيديو وأنزل لكم إياه قبل بوقت لحتى تلحقوا تنفذوها. فخبروني بالتعليقات. طبعا هلا اوريدي الفيديو جاهز، لكن خبروني بالتعليقات بتحبوا أنزل لكم إياها الفترة القادمة بعد العيد، ولا بتحبوا أنزل لكم إياها قبل بوقت من عيد الأضحى لحتى تنفذوها كديكور لعيد الأضحى. بنتظر تعليقاتكم تحت الفيديو. وبهيك بكون وصلنا لنهاية هذا الفيديو. بتمنى كل المشاريع اللي فرجيتكم إياها، المشاريع اللي خلصتها والفنون اللي جالسة أتعلمها مثل فن السك بألوان الأكريليك وفن رسم بأقلام الرصاص عجبتكم، واستلهمتوا واخذتوا أفكار من كل المشاريع تبع الكروشيه اللي عرضت لكم إياها. أي سؤال عندكم أو استفسار عن نوع خيط، عن شو اسمه طريقة عمل غرزة معينة، أو حتى واحد من المشاريع، فكلياتها اكتبوا لي إياها في التعليقات أسفل هذا الفيديو، وححاول قدر المستطاع أتجاوب على كل أسئلتكم. ومرة ثانية كل عام وأنتم بألف خير، وبشوفكم بفيديو جديد. مع السلامة.